الموديل 12 l'usinage manuel. اليوم غنشوفوا les instruments de mesure et de contrôle، يعني أدوات القياس والمراقبة. أول أداة اللي غنشوفو هي البياكوليست. Donc le piacoliste ou la calibracoliste est un appareil de mesure des dimensions par lecteur direct sur une règle et un vernis. Donc هادي البياكوليست. دونك هاديك هادي لا ريغل، ها هي اللي كتكون هنا كبيرة. هذا كيكون بيك فيكس، هذا بيك موبيل كيكون لاصق في الفيغني، يعني كيمشي وكيجي. هذا واحد الفيس كديرو باش كتبلوكي الفيغني باش ميبقاش يتحرك، باش كتاخد نتا تقرا لا ميزور على خاطرك. دونك هادي هي البياكوليست. دونك كاينين جوج ديال لي تيب ديال البياكوليست. كاين بياكوليست افيك دي بيك نورمو كما كنشوفو لي بيك نورمو هاهما بياكوليست، وكاين بياكوليست افيك دي بيك فيني. فيني هما اللي فيهم هاد اللعيبات هنايا، وفيها تا هادو هنا هاهما الشكل ديالها هو هذا. دونك la précision de résultat obtenue dépend essentiellement du nombre de gradations portées sur le vernis qui peut être. Donc le résultat يعني البريسيزون ديال البياكوليست كيكون على حساب الجرادياسيون اللي كاين في الفيغني. كاين بحال دابا الفيغني 1/10 2 مليمتر، هنا الجرادياسيون هنايا الفيغني من 1/20 مليمتر، وكاين ديال 1/50 مليمتر الجرادياسيون ديال الفيغني. دونك ندوزو دابا لليكتور ديمونسيون سور فيغني، كيفاش نقراو الريزولتا في البياكوليست ولا ناخدو العبار. دونك هاديك هادي البياسة حاطة في بياكوليست. دونك كتجي هنايا كتزير بحال هكا، كتورك عليها باش كتلصق، كتزير شوية الفيس دو بلوكاج باش ميبقاش يتحرك الفيغنيل، باش تاخد تا العبار على خاطرك. دونك الزيرو اول حاجة، الزيرو كيعطيك بحال دابا هنا عفوا هنا في المسطرة كتم غادي بزيرو 10 20 30 40 50 60 70 80. فهمنا؟ كتم غادي ب10 10 20 30. وهذا الفيغني لا فالور اللي كاينه هنا هي اللي كتعطيك الاول. بحال دابا هنا 10، عندك هنا 11، تابع هنا 12. دونك هنايا كاينه 12 مليمتر. انا نحاول نشرحها عاوتاني مزيان دابا. دونك في اول حاجه اش كدير، كتجيب كنا كتشد تاخد العبار هادي صافي، كتحط البياسه كلشي مقاد. دونك دابا كيفاش غادي تقرا؟ دونك كنا كتجيب 10 20 30 40 كنتم غادي المسطره. دونك لا فالور الاولى كيعطيها لك الزيرو ديال الفيغني في كاين. دونك هنا الزيرو عندنا كاين في 11، ها انت 11 كاين هنا 12 ولكن ما واصلش لها. دونك غناخدو 11، ها حنا كتبنا 11 فاصله. دونك هاد شويه اللي بقى هنايا ما بينه وبين 11 كنجيو للفيغني. الفيغني هو اللي كيعطينا البريسيسيون، يعني الفاصله شحال. دونك هنايا في الفيغني كتم غادي كتشوف فين كيتلاقاو، فين كاين الشرطه ديال الفيغني مع الشرطه ديال المسطره ديال لا ريغل كيكونوا مقادين. دونك كتم غادي كتشوف كتجي كتلقاهم هنايا ولا هنايا. المهم حنا ناخدوها هنا باش نتفاداوها، ناخدوها هنايا 7. ها هي. دونك كما قلنا هنا شحال حسبنا هنا لقينا 11 فاصله، كتم غادي 11 فاصله كتم غادي من بعد الفاصله، الرقم من بعد الفاصله كيعطيو لنا الشرطات الكبار ديال الفيغني. الشرطات الكبار ديال الفيغني شحال عندنا 70. دونك ها هي 70. وبالنسبه للشرطات الصغار، الشرطات الصغار كتم غادي ب0.02، يعني الشرطات الصغار ها انت 11 لي فالور الاولى كيعطيو لنا لا ريغل، الزيرو ديال الفيغني مع لا ريغل كيعطينا لا فالور الاولى. لا فالور الثانيه من بعد الفاصله، لا فالور الاولى من بعد الفاصله كيعطي لنا الشرطه الكبيره ديال الفيغني مع المسطره، الشرطه الاولى ديال الفيغني. ولا فالور الثانيه اللي من بعد الفاصله كيعطيو لنا الشرطه الصغيره اللي كتم غادي ب0.02. نشوفوا دابا واحد ليكزامبل مزيان باش نفهموا ان شاء الله. Le zéro du coulisseau va nous permettre de lire les millimètres sur la règle. Les grandes divisions de 0 à 10 nous permettent de lire les dixièmes. Les 5 petites graduations entre ces chiffres
permettent de lire les cinquantièmes, soit 0,02 mm. Lisons cette mesure. Le zéro du coulisseau est entre 8 et 9. On prend 8. Nous cherchons sur le coulisseau un trait se trouvant en coïncidence avec un trait quelconque de la règle. Ici 4. La mesure est donc de 8 mm et 4 dixièmes. Prenons un autre exemple. Occupons-nous des millimètres. Le zéro du coulisseau est entre 16 et 17. On prend 16. Recherchons sur le coulisseau un trait se trouvant en coïncidence avec un trait de la règle. Mettons celui-ci. Il est entre 1 et 2. On prend 1 dixième. C'est la troisième graduation après le chiffre 1, ce qui donne 3 fois une division de 2 centièmes, 6 centièmes. La lecture sera donc de 16 mm 1 dixième et 6 centièmes, soit encore 16 mm 16. نتمنى نكون عاونتكم واخا غير بشي حاجة قليلة. ما تنساوش لايك فقط كتشجيع، وتهلاو في روسكم.